بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. مثل سنة الصحافة والموال السيمون السجي بإذن الله تعالى. أمير السنة الخميس الأستاذ محمد صالح الحباري، رئيس جمعية العلماء المسلمين المكتب الأولي تيزي وزو، من درس من مرحبا الشيخ، بارك الله فيك. تفضلت. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ثم الحمد لله الذي جعلنا من أمة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، حيث قال عز من قائل: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. اللهم اخرجنا من ظلمات الجهل ومن ظلمات الضلال ومن ظلمات الوهم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أيها المؤمنون الأفاضل، أيها الصائمون الأبرار، أحييكم بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تزوال الصفح دائما يدن تسكر ذكر غروان أو لي الصحة الفضون ون وذي قبل ربي إن شاء الله رمضان ون تظلت نون القيام نون أكل الدعاء نون. داس قوسيقيت مثلا هاد نهضر في العيد، عيد الفطر المبارك. يمشي ربي العالمين يكرمض العيد باش نفرح، باش نحس باللي غيلي العتاب اللي عتسبق رمضان حتى يسعى العتاب تجد المكافأة سيدي رب العالمين، باللي رب العالمين ثاني يدك يسحس ويسيك يبغى الخير رمضان إكفاف العيب. العيب العيب أما كاين ديالنا الدروس عندنا رمضان يحرمك في الحلال، الأكل الحلال والشراب الحلال. في الامتحان، الامتحان كاين لابد يسعوا الجائزة. كل امتحان ينتهي بجائزة، صافي كاع رب العالمين أكثر قولين عتسابا الشهر يعرف سيدي رب العالمين سوليس سالجوارحيس السنية الصادقة سالحمالة سيدي رب العالمين سالخشوع سالتقوى. رب العالمين لقى في كفة قاسي نعطيك الصحة باش يحس العبد ذاكي باللي ساعة كان غير سيدي رب العالمين يسعى مازال وذي كمل بريد خاطر بريد يكفي ولا بس العيد. العيد محطة، محطة يبغى ربي العالمين سبحانه أد السكنض العيد أينين يدرب حظ رمضان. رمضان لما كيدنا طهارة القلب، طهارة النفس، طهارة الجوارح، ثم العمل الصالح. العمل الصالح يعني اجتهدت تعوص ضمانيك، تحفظ ضمانيك، تطفى ضمانيك، وكيف العفاء ربي العالمين يحسبك. تزل الظليل خدمت ذغبل فرحة بما تزل الظليل س الفرح خاطر تقبل ربي العالمين، تلقى الله عز وجل العبادات هناك باش تقرب سيدي رب العالمين، باش تحس الصدق لكيد يجري فاس سيدي رب العالمين. ومرة الظلال السنير تخاطبه مناجاة، سوليك سجوارحي أدبينت باللي تحملت سيدي رب العالمين، تحملت قدرت كيفاش القدر كيفاش الزين استقبضت. وذيغني استمالض أكديفك خاطر كلش كلشي سيقلا. من بعد الجانب النظر العبادات، لا الجانب الأدب والخلق، ومقارن الاستقامة. النبي صلى الله عليه وسلم قل آمنت بالله ثم استقم. رمضان من أجل أن تستقيم، يعني دوغ السبري اهدنا الصراط المستقيم. رمضان الذي يهدو العباد كثا، الأعمال اللي تخدم لك كثا، وتجتهد في رمضان شهر كثير تتدرب أتجدك يعني العوايد اللي نديري إفردانك يسعينا المعنى، الهضور يسعينا المعنى، المعاملة يسعينا المعنى. معناه طهارة، رمضان طهارة، والطهارة تنتهي بيوم الفرح وهو عيد الفطر. عيد الفطر مثلا الحرام تظن، الحرام تظن خاطر كيف يشد العيد بعد مشقة العبادات والطاعات والأعمال، إفكيكد يعني تشعر بالطمأنينة، تشعر بالسكينة، تشعر بالأمن، تشعر بالراحة، راحة الجوارح، راحة العقل، راحة الفكر، راحة النفس، راحة القلب، راحة الصدر. أمين لا يستعفون استعكمت. من بعد ذلك فرمضة اجتهدت فكر ذاك يعني جهديك ربي العالمين وكذا العيب باش يكفوا النشاط لنا رمضان، حاشا ولله. إفكاي كده خطر استوليك درجة ارتقيت شو بغا سيدي رب العالمين في اللي يكسر رمضان يسوليك غا سيدي رب العالمين فكيك القدر فكيك القيمة شو غلط ذن ذنين يحمل سيدي رب العالمين يدي خلق رب العالمين من أجل العمل الصالح. معناه المدرسة رمضان، المدرسة تكوين أتبع الضك أفين يحمل سيدي رب العالمين واستبع أبريد يحمل سيدي رب العالمين. معناه إذا تولي درجة عالية الغرس. ربي العالمين يبغى تقيم الدين. نغم يعدي العيد هذا الصبر. هل يعقل؟ العقل لا يقبله. تقول العز، تقول الشرف، تقول الحمل سيدي رب العالمين يحملك. من بعد يعدى رمضان يسد العيد يصفر حكي باش تكمل، ماشي باش تهزر. يخمك العيد باش تتنفس. شغل من يستعف ناس داو الزمور يجي معاك شي طوح بعد ذيك من ابريل القضية ظن ديك قسم، وخاصة مثل الوراويس يكون العيب محطة من المحطات. ونندب اللي ممكن كثير منا يقعشن رمضان يقعشن العيب وسيدي وسيدي تفا العيب يدي ولا رمضان يدي. العيب مثلا c'est une virgule كاسطرومي فاصل تستعفو توض الاكل يعني الاكل استعمل رمضان بالليل اتشو شطح خاطر الجسم كيحوج شطح يحوج ويحوج تشعر الماء بدينك المخرج يقرب يقول لك السبيطار ابدا. الاستقامة يتمثل الاستقامة يدين النبي صلى الله عليه وسلم قل آمنت بالله الطاعات والعبادات. أما الاستقامة هي استقامة في السلوك، استقامة في الخلق، استقامة في الأدب، واستقامة في الأعمال وقيل العمل الصالح. والاستقامة في الأكل والشرب. رمضان يكساك 6 الوجبات، قهوة صباح إمكلي أرنند القهوة تمديت أرنند إمس زطر إفكايد نموذج النظر المنيو النظر نيك يفكا إفكايد 3 7 قين ثم الصحو إكساك القهوة إكساك يمكلي إكساك القهوة تمدي ألا ماذي بنسين 3 مرات. العلماء مختصون في العلم الغذاء إن شاء الله هذه الفرصة في الدنيا والذكي أخي قال الفائدة في الأكل القليل المناسب للجسم. ينسخ الضرر الهلاكة تاكل نهضر ماشي درس قلنا هاد الهضرة أسخضنيا ذوينا كي المصيبة فوق الجثينك وتشتكي ولا بالك مال، ولكن أتايا أي تشتكي لا محل لكن ما تقصد كاين والله من ذا ساكي أمي ذا ساكي أمي ساكي تشتكي يكون ماشي تشتكي الجسميني وسعر الهلاك وقبل خطر الله مو يهلك يا ودي سوى صخوة ثاني الغفلة أم الغفلة في الظليل أم الغفلة في رمضان أم الغفلة في الطعام أم الغفلة تنبوسني. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ صافي الجانب الخلقي بعد الأذان بإذن الله تعالى. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، جاءني خبر سار، أخبار صفاحا استكشفنا الأول الفرح السرور نظامي ونشتغل تعرف فلاس. مثلا خبرنا لجنة الأهلة أو المشرفين على مراقبة الهلال ومجلس المجلس المتخصص في الإعلان عن العيد الفطر. نندزك إن شاء الله بالعيدين مثلا. ألف مبروك، عيد سعيد وكل عام وأنتم بخير. آمين. ولله الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا لفرح العبد. سواش يحفظ سواش يفرح هذه الفرح بالعيد خطر يوزن تقيل هذه يا سيدي رب العالمين، تقيل بالكرم يا سيدي رب العالمين. يا ودي يلا عيدكم مبروك، تستاهلن أكثر قلنا يقضوا عن سيدي رب العالمين. سيدي رب العالمين بالشركة بالخير. ثاني في كايد الهدية إذا إن شاء الله تعود إلى الحياة نك المألوفة، سواء القهوة سواء الماكلة سواء الشراب الحلال. ولكن أشد نقار أكنين يدفرض المدرسة هي رمضان كلش الميزان كلش الوقت كلش الغاية. القصة تقيم لكن توليض سوان غا سيدي رب العالمين قيم زين معناه زمر ذكرض الفجر. إيوا سلازك إن شاء الله نغازك إن شاء الله. ما المانع؟ يا في تقرا سلازك إن شاء الله نغازك إن شاء الله. إن شاء الله درس خاطر صلاة العيد أكيد إن فضيلة الإمام بجزاء بس الخير أو نقار أف 7 إن شاء الله صلاة العيد بإذن الله تعالى. اللهم بلغنا صلاة العيد. إذن أسلسك إن شاء الله. مع الأسف الناس الجماعة عندنا حشاوي إذا ننزي كي تزارنا كان الصبح يدي والد ويا غابن حضران الشهر رمضان من بعد دوغالنا أي غير دوغالنا سقسي مالك ما كتيني ديك السنة سقسي مالك أي غير دوغالنا أيوا. ها يكفى رمضان، كفى الزاليت، كفى النافلة، كفى روح التراويح، فكرت اجتهدت تزرد الجماعة، تزرد 5 صلوات في الجماعة. إذا اشتكي تحرص عليه تقيم لك، خاطر القصة تبدا الدرجة. النادي القصة تسالي درجة درجة درجة، لما تلحق الدرجات الأتقياء. من رب العالمين في القرآن الكريم لعلكم تتقون. ها لعلكم تتقون. إذا لك أغبليك باش تسير دائما من المتقين، وما تولي ضرين ولا قرأت تصبر، معناه تجتهد باش تقيم الدين. والعيب يتمثل يفكر رب العالمين باش يشجع المؤمن على مواصلة نفس الإرادة، نفس العزيمة، نفس الإقبال على الله عز وجل. ولهذا أوصي نفسي وأوصي إخوتي، مثلا إذا قال الحرزات، إذا قال الحوارزات، إلى أن النوم دائما نتنافس في من يطيع الله أحسن وأفضل. إما دنت مزويرين الصف الأول ماشي باش تبقنا إيماني وقلي وكذا الريال، لا الصعبة بصح الصف الأول يسعى الأجر من القرآن، ولكن ما توصل بقلب صافي، تصير تريد أن تكون من السباقين إلى الله، ماشي الصف الأول. سباقك ماشي الصف الأول، سباقك إلى الله عز وجل. هكاك نكمل نكمل وما غادي في الشهر رمضان اللي يهدون نزداد علوا. أنا ما تبدل حياتنا، أتبدل، خاطر الاستقامة في الخلق، الاستقامة في الأدب، استقامة في الطاعات، استقامة في العمل، معناه الوقي هذا هو الرقي الإنساني، الوقي بالكمال الإنساني. ومرة أخرى صح العيب نوان، العيب تم مربوح، العيب إن شاء الله راهو ديونا ديونا كل خير، راه ديونا تكمات، راه غادي يملنا بريد يغني، راه غادي يشجعنا بريد نسيدي رب العالمين. إن شاء الله وستنا دائما العيوذات. كيفاش نغي قلا واش تاكي ما نحمل رب العالمين غير يحمل غير صراو العيوذات. في الحقيقة المسلم كل الأيام أعياد كما قال، ولكن عيد الفطر جاء بعد طاعة عبادة شاقة دائما. اللي فيه العيد تشدهنت العبادة، تسحب الناس، تحسب العيد من مادياس أثني يسد يسد ولله الحمد. وين نعتبر هذه غير الفاسك إن شاء الله. ماذا كاع شي الغفلة في ربي العالمين إن شاء الله. إن شاء الله العباد يهدون، رمضان يهدون، أكيد في فقد سيمانيس يغال سبيل سيدي رب العالمين باش هذه يحدوني تدير الآخر. يعطيكم الصحة، سمحت ملاك مع الطلاوان، ملاك القلق يكون شوية، ولكن محبة فيكم ذا حملكم نحمل لين الهالي ونتودو تجمتي ونتودو الحمل سيدي رب العالمين. إذا غبرنا أعطيكم الصحة ونبارك ربي. إلى الملتقى بإذن الله تعالى، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مثل سنين الأستاذ الشيخ محمد صالح الحضاري بارك الله فيك، كرف نوكث قرشو ديالنا باش كذا رمضان على السنة، ومازال تيقولوا ثمنا إن شاء الله، مازال جمعات، مازال دروس، مازال مناسبات، نفحات تسمى الرسول صلى الله عليه وسلم. لا يسعني وإذ يظلم يدنا سمي بالدار رمضان على السنة، ودي تسمع التراويح، ودي تسمع التهجد، ودي تسمع قراءة القرآن. بارك الله فيكم، إن شاء الله هنيئا لكم، هي رزق ولا يربح الون تظلم تعتذر. أما ذات تيرساتين وأنت عز وجل كلمة لنا مدود سنة على برا بكل باسمه وجميل واسمه شرف تيرساتين، شرف من ذاك الجامعة الأول. شرف ندخل يوم خمس سيدي ربي عز وجل ندخل جلسة من مرة سيسم الجماعة سيسم طاقم الجماعة سنين أكوي وستين أكوي ضرب نتاع زوجين صحة إن شاء الله العيد اللي هنا العيد التربيت العيد راه خدي سمكتين ربي سبحانه خدي سمكتين العبادة النار القرب قالنا سيدي ربي عز وجل النفحات إن شاء الله وكفين تاعنا خاص رمضان يكفى معنا العبادة سيدي ربي ما تكفي والو خاتمين سيزك الصباح نزلت العيد في 7 الصباح أذكر مغارنا نعرف نحرز ربي في 6 الصباح أميال سبعة أميال العيد قد ما يقرا في 6 الصباح وكان نذكر شوية السنة لجدودنا السنة دأب عليها مجتمعنا نذكر أنه السبعة وكان نزار تسمحت كان في وثنقيط درز امبورطون وإذا مازال في كما في ضران السن إلا قد سوف غادي إلا قد سوف غادي براسك إلا قد سوف تزاريت العيد وسك تلايوث نطنطوث ضرب الدعوة الخير ثمرت فلسطين لكن إن شاء الله تساوي ثمون نتينس إن شاء الله تساوي ثمون نتينس أما فلسطين ما كنت مورينا داو وزاقلو إن شاء الله هذا وين لانديبوندونس ثمون نتينس إن شاء الله إن شاء الله ثقمات غير نسلمنا تنريفتين تنرين نرنين ثمرت الأغلاط إن شاء الله تزدي القديس في ثمورها إن شاء الله تاخذ قرويس تنحشمها سوى الراويس سديني تاخذ قرويس استجمات قال الراويس المحبة قال الراويس قال الناظمين سكن لكن إن شاء الله يتحقق المرغوب من سيدي ربي دينا وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. ممكن الكراسي العلمية كل الأساتذة يخرجوا أمزورو الشيخ حضر قلنا لنا اسمي السولة قبل رمضان السمانة قبل رمضان السولة كان ذكر إن يمكن أقليها في الخدمة أقليها في الخدمة بارك الله فيك تعرض افتغالنا أعطيك الصحة تصل الأساتذة النظام نسميتي الشيخ مولود طاشور الشيخ كريمس الشيخ صديق معول الأساتذة كلمة الشيخ سعيد عزون اتصل الأساتذة يقدشني هنا اتصل المشايخ يقدشني هنا أسني يبارك ربي ويبارك ربي كل المؤمنين إن شاء الله إن شاء الله نسفيداد كتليوا يجي من رمضان تيليوا جيد نقبل ربي عز وجل أين يعني الدروس المسجدية أميال ثكلت نحبس هكا واحد السمانة أبري سمانة إن شاء الله نغال ال programme القديم السبت الحد الثلاثاء الأربعاء سيارة إلى ن organiser بعض les conférences هنا أميال تكلت إلى الأساتذة النهار يقدشون بارك الله فيكم وكل وربي جزاكم الله خيرا يا ربي كنت سنة العيد من هنا العيد من تلويث أخي سمي يا ربي ذي الفروح أخي سمي يا ربي إن شاء الله في همات آمين آمين والحمد لله رب العالمين.